السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد في سلسلة ويندوز سيرفر 2012. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا الكونفيغوراسيون ديال البروتوكول دي اس بي. دونك قبل ما نبداو بالبارتي براكتيك نديرو واحد نبذه صغيره على البروتوكول دي اس بي، هي ابخي نشوفوا شنو غادي نخدموا باش ندوزو ابخي البراكتيك. دونك دي اس بي اختصار ديال ديناميك هوست كونفيغوراسيون بروتوكول. لو دي اس بي est un protocole de couche application كيف ما كتعرفوا اللي هي لا couche 7 دي موديل اوزي. Le DHCP permet de distribuer يعني تيوزع les adresses IP à des clients pour واحد la durée déterminée de façon dynamique. يعني تيفرق les adresses IP على les clients لواحد المدة معينة، هي ماشي les adresses IP adresse IP الباسريل DNS ونون الدومين وبزاف د الحوايج اخرين. المهم حنايا يعني كما قلت لكم نهضروا اون بغيف على البروتوكول دي اس بي. دونك بالنسبه لي نيميرو دو بور ديال الدي اس بي عندنا دو نيميرو. عندنا نيميرو 67 اللي هو تيخدم به لو سيرفور دي اس بي، وعندنا نيميرو 68 اللي تيخدم به الكليون دي اس بي. دونك ديما تيخدم بالبروتوكول دو ترونسبور او دي بي. دونك دابا نشوفوا البارتي براتيك شنو غادي نديرو فيها. دونك اول حاجه غنديرو كرياسيون ديال واحد لي طوندي. دونك ملي تنهضروا على لي طوندي ان شاء الله غادي تشوفوه. لادريس ريزو اللي غنعطيوها هي 192.168.1.0. لو ماسك اللي هو 1624 255 255 255. لادريس باسير اللي غادي نفرقوها هي 1 اللي هي 192.168.1.1. لادريس دي ان اس هي 192.1.100. ابخي لا كرياسيون ديال لي طوندي ونشوفوا واش الكليون خدا، ندوزو ليطاب اللي من بعدا اللي هي ليطاب ديال الريزيرفاسيون. شنو هي ريزيرفاسيون؟ صافي انا واحد البيسي نعطيه واحد لادريس فيكس، يعني باش كتبازي والريزيرفاسيون كتبازي على لادريس ماك ديال الكليون. دونك الا ما كانش عندك لادريس ماك ديال الكليون ميمكنش تريزيرفي واحد لادريس اي بي. دونك اول حاجه غادي نشوفوا لو نون دو ماشين اللي غنسميوه بوست 1. لادريس ديال اي بي اللي غنريزيرفيوها هي 1 2، ولادريس ماك ديال الكليون اللي هي 0800 27 63 21 44. خذوا هاد البارتي باش تتبعوا معنا في البارتي براتيك. دونك ندوزو للبارتي براتيك. دونك دابا ندوزو الاخوان البارتي براتيك. دونك اول حاجه نحاول نكري واحد لو ريزو لوكال ما بين لو سيرفور والكليون. دونك فوالا تنجي الريزو، تنجي الريزو انترن وتنعطي واحد السميه مثلا سويتش ولا تنخليها انترن بار ديفو. تشوفوا نتوما اللي بغيتو ديروا. دونك اوكي تنجي عاوتاني نفس القضيه، تنجي الكليو تنمشي للريزو وتنبدل الناط بريزو انترن. دونك فوالا وانا ديجا مكري واحد لو نون اللي سميتو سويتش نخليه سويتش. دونك هذاك بحال واحد سويتش مثلا فريمون ان سويتش اللي كيربط جوج ديال لي ماشين. دونك هذه هي الطريقه. دونك اول حاجه ان اجوتي ولا نانستالي لو رول دي اس بي، يعني خصني اجوتي لو رول ديال دي اس بي او نيفو في السيرفر او نيفو دو سيرفر ار 1. دونك لادريس اللي عند السيرفر هي 100. دونك هنا اجوتي دي رول. نستناو شويه بلا ما طلعت. فوالا دونك نجهل هاد ليطاب هادي. دونك سويفون تيعطيني سيليكسيوني لو رول دي اس بي ون اجوتيه. دونك سويفون. دونك بين هاد البارتي راه ديجا معروفه، ديجا تكون انستاليتو بزاف ديال لي رول. دونك غنجيو فوالا لو سيرفور دي اس بي بان ليا. دونك نكوشيه. دونك ندير اجوتي دي فونكسيوناليتي. سويفون فوالا كونفيرماسيون. غادي ندير لانستالاسيون. دونك انا نوقف الفيديو. دونك فوالا هو لانستالاسيون كملات. وكنجي الاوتيل دي اس بي. دونك هذه هي الفونيتر ديال دي اس بي اللي تنكونفيغوري فيها لو سيرفور دي اس بي ديالي. دونك يعطيني جوج ديال اللعيبات، اما اي بي في 4 ولا اي بي في 6. دونك حنا خدامين او نيفو د اي بي في 4. دونك غناجوتي ولا نكري واحد نوفيل ايطوندي.
دونك ايطوندي ضروري خصها تكون عنده واحد السميه. دونك هادو المكونات ديال الايطوندي. دونك اول حاجه هو لو نوع، نقراو على هاد البارتي الاولى. دونك ها السميه ديال الايطوندي. هنا كتبغي دير ديسكريبسيون، يعني ماشي ضروريه، بغيتي ديرها ديرها، بغيتي اللي بغيتي ماشي مشكل. يعني الا عندك بزاف ديال لي زيطوندي، يعني خصك دير ديسكريبسيون على كل واحد باش هكا تعرف كل ايطوندي ديال من. دونك سويفون. دونك هنا تندير لادريس البلاج ديال لادريس اي بي. دونك غنبدا لادريس دو بي ولادريس فان. دونك لادريس دو بي هي 168 192 168 واحد حتى ل 254. دونك حنا ديجا كنا شفنا ليطاب اللي قبل في التيوري، يعني كيفاش، يعني شنو هو التي بي، شنو هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك دابا هنايا لي زادريس اللي ما بغيتش نفرقهم، يعني لي زادريس اللي بغيتهم يبقاو عندي ريزيرفي ما يتفرقوش لي كليون. دونك هنا تنقدر ناجوتي بليزيور بلاج، ولا نقدر ناجوتي ادريس، ولا اللي بغيت. يعني هانتوما لي زادريس كي نو سون با ديستريبيي. دونك 192 168 مثلا ندير واحد، دير ماشي مشكل اي رقم ها تنتيستيو، مثلا واحد 200 حتى 192 168 واحد 254. دونك اجوتي. نقدر نزيد ان اوتر بلاج ماشي مشكل، 192 168 مثلا واحد 20 حتى ل 192 168 واحد مثلا 50. اجوتي. دونك فوالا. دونك هادو جوج ديال لي زادريس ما غاديش جوج ديال لي بلاج ما غاديش يتفرقوا. هنا لا ديغي دبي يعني الوقت اللي، يعني تي تي ال ديال واحد لادريس اي بي. دونك درت انا سيجور. دونك هنا تيقول لك واش بغيتي كونفيغوري لي زوبسيون بحال الباسريل و الدينيس، غنقول ليه وي. دونك شنو هي لادريس باسريل؟ هي 192 168 واحد اجوتيها. دونك ندير سويفون. تيقول لي هنا بالنسبه للكونفيغوراسيون ديال لي سيرفر دينيس. دونك هنا ما خصني نكتب والو لانني ما عنديش دومين بارون بصح هادشي. دونك هنايا تنجي تنعطي له هنايا لو نون دي سيرفور، نهبط لتحت فوالا، تندير اس ار في 1 كنعطيه لادريس اللي هو 192 168 واحد 100 راه ديجا كاينه. دونك انايا كنعلي نديرها سويفون. دونك تعاود طابيت لادريس تيقول لك راه ديجا كاينه وي. دونك نحيد وحده. دونك ندير سويفون. من بعد تجي تعطيني لي طاب ديال الوينز. انا ما عنديش الوينز، ما ندير. دونك ندير هنايا كندير طوندي. دونك تيرميني. دونك فوالا هو تكريا الايطوندي. دونك الايطوندي فيه هاد الحوايج. اول حاجه الايطوندي كيتكون مناش؟ كيتكون من البول ادريس اللي غتفرقهم، وكيتكون من ريزيرفاسيون، وكيتكون من لو بو دادريس. لو بو دادريس هو لو دوسي مثلا اللي تيكون فيه لي زادريس اللي تفرقوا. هنا لي زوبسيون لي زوبسيون ديطونديك بحال لادريس باسريل، لادريس وينز، لادريس دي ان اس. هنا ما مطبقش استراتيجي. دونك فوالا هادو من المكونات ديال واحد لي طوندي. دونك نجي او نيفو ديال الكليون ونحاول نشوف واش خدا هاد الكليون واحد لادريس اي بي. كيف ما شفنا قبل راه ديجا راه كانوا مكونيكتين. دونك فوالا ها لادريس خداها اللي هي 192 168 واحد. دونك خدا لادريس اي بي لو كليون ديالنا. دونك نجيو ندخلو نشوفو بالجرافيك. ان سي بي ا بوين سي بي ال كديك ديريكت الكونيكسيون ريزو باش تشوف لي كارت ريزو اللي عندك. دونك فوالا ها لادريس ضروري تكون اوتوماتيك، ضروري خصها تكون اوتوماتيك الاخوان. دونك فوالا تنجي ستاتي. دونك لادريس اللي عندي هي 192 168 واحد. دونك نفس الريزلطه اللي شفناها باركوم. دونك نتمنى تكون هاد البارتي الاولى. دونك هادي هي البارتي يعني العاديه ديال دي ا سي بي. دونك الا استعملت لا كوموند اي بي كونفيغ سلاش اول كيطلعوا لي دي زوبسيون كثر. دونك اول من بين هاد لي زوبسيون مثلا تيعطيك لادريس ديالك الماس، لي زادريس دي ان اس. في الاول ما كانوش طلعوا لنا لي زادريس دي ان اس. دونك هنا كطلع لك لادريس ماك. دونك فوالا 08 0027 اكسيتيرا. هنا لادريس اي بي اللي تفرقات ليا هي واحد. هنا الماسك. هنا لا ديغي دباي يعني فوقاش خديت لادريس وفوقاش غادي تسالي ليا هاد لادريس. يعني خديتها نهار لحد 25 نوفمبر وما تسالي ليا حتى ل 1 ديسمبر. متفقين؟ دونك هنايا السيرفر ديالي هو 100. هنا تيطلع لك لي زادريس ديال الدي ان اس 88 و 100.
دونك نتمنى تكون هاد البارتي. دونك ساش اي بي كونفيك ساش اول كيعطيك دي زانفورماسيون كتر. دونك غنمشي للسيرفور ديالي ودابا غندير ريزيرفاسيون. دونك كيف ما قلنا باش ندير ريزيرفاسيون خصني ضروري نبازي على لادريس ماك. دونك دابا هنا من دخلت لو بو دادريس كتبان ليا ان لادريس 192.168 و 168.1.1 راه تاجوتات. فوالا دونك بانت لادريس اجوتينا واحد لادريس. دونك كنجي لويندوز. دونك دابا هنا نتاكد باش ندير ريزيرفاسيون خصني نعرف جوج الحوايج. نعرف لو نو ديال الماشين ديالي يعني السميه ديال الماشين. دونك كنعرفها عن طريق هكا بهاد الطريقه اللي كتشوفوا. دونك سميتها بوست 1. دونك بوست 1 ونعرف لادريس ماك. دونك جوج الحوايج باش ندير ريزيرفاسيون خصني نباسي عليهم لو نو د الماشين و لادريس ماك. واهم حاجه هي لادريس ماك. دونك نجي ندير لا كوموند سي ان ندير جيت ماك ولا اي بي كونفيك ساش اول. دونك انا استعملت لا كوموند جيت ماك. دونك فوالا هذه هي لادريس ماك ديالي. دونك لا كوموند جيت ماك بيرميت دافيشي لي زادريس ماك دي كارت ريزو ديالك. دونك هذه هي لادريس ماك ديالي. دونك هاد جوج حوايج من تنعرفهم تنقدر ندير واحد الريزيرفاسيون. دونك انا قيدت هادي. دونك نجي للريزيرفاسيون ندير نوفيل ريزيرفاسيون. دونك هنا تندير السميه اللي كنت ديجا شفتها اللي هي بوست 1. ابخي تنجي لادريس ماك و تندير لادريس ماك ديالي. هنا شنو هي لادريس اللي بغيت نعطيها. مثلا انا بغيت نعطي لادريس واحد جوج. هنا تنطابي لادريس ماك ديالي اللي كنت خديتها قبيله. دونك سي 3 فوالا. دونك انا تندير دي اس سي بي حيت ما عنديش البوت بي. دونك فوالا هي الريزيرفاسيون تكريات ليا. نقدر نسيبريمي على بغيت. دونك هادو لي زوبسيون اللي كاين فيها يعني ريزيرفاسيون اوتوماتيكمون كتاخد لادريس ديال الباسريل وديال الدينيس ديال قبيله. دونك دابا نجي نفيريفي هاد الكونفيغوراسيون او نيفو ديال الكليون. دونك كندير اي بي كونفيك غيطلع ليا سلاش ريليز. سلاش ريليز سافو دير كنليبيري كاع داكشي يعني بحال اللي تنشطب ما تنخلي حتى ادريس عندي من بعد تنعاود نغونوفليها. يعني اي بي كونفيك سلاش رينيو باش ناجوتي ولا غونوفلي لادريس اي بي. دونك الا ما كانتش عندي كنجيبها كانت عندي كنعاود نغونوفليها. دونك فوالا. دونك في هاد الحاله تنصيفط انا روكيت الاخوان. تنصيفط لا روكيت ديسكوفر لانني ما عنديش ادريس اي بي. ملي تكون عندي لادريس اي بي وتنبغي نغونوفلي كنصيفط لا روكيت الثالثه اللي هي لا روكيت ريكويست. دونك فوالا ها لادريس اللي هي عندي 192 واحد جوج. دونك هو خدا واحد جوج وبالتالي الريزيرفاسيون دازت لينا. دونك غنجي نفيريفي في البو دادريس. دونك فوالا. دونك تيقول لي ان هاد يعني فرق جوج ديال لي زادريس. فرقت لادريس الاولى اللي هي واحد اللي شفناها قبيله انا نسيبريميها وهذه هي الثانيه اللي بانت ليا دابا اللي هي 192.168 واحد جوج.